بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم إخواني الكرام المتابعين الأعزاء. فهاد الحلقة هذه غادي نخصوها التصنيف العالمي والدولي للطيور. فكما كتعرفوا فالطيور أنواع كثيرة وأصناف عديدة، ولا بد من تصنيفها وتحديد المعايير ديالها لي ستوندار ديالها دوليا وعالميا. لذلك قامت الكونفدرالية الأورنيثولوجية العالمية لاكوم بتصنيف هاد الطيور ووضعها على حسب الخاصيات ديالها إلى أصناف عديدة. وانبثاقا من هذا التصنيف هذا تم كذلك تصنيف الحكام إلى حكام مختصين في أصناف معينة من طرف الأوردر مونديال دي جوج، الهيئة العالمية للحكام. هذه الهيئة العالمية للحكام فهي تابعة للكونفدرالية الأورنيثولوجية العالمية لاكوم. إذن فغادي نبداو إن شاء الله، غنبداو بلي سيكسيون وحدة بوحدة، وغادي نعطيو التسميات ديالهم. إلا كان عندنا شي حاجة اللي يمكن نزيدوها في الاسم نشرحو الاسم ديال لا سيكسيون، ممكن غادي نعطيو معلومة عليها. إذن غادي نبداو على بركة الله. بالنسبة لا سيكسيون الأولانية هي لا سيكسيون أ. لا سيكسيون أ أو الصنف أ هو مختص في كناري دو شون هارز، كناري تغريد الهارز. هاد كناري تغريد الهارز فهو معروف في الجدادة ديال التحكيم ديالو ب9 مقاطع، لكن مربو هاد الطائر كيفضلوا وكيحاولوا انهم يطوروا الأحسن 4 مقاطع من المقاطع 9. وكان الهارز اللي معروف عليه اللي كيحدوه المربين ديالو العشاق ديالو هو العمق في الطائر، في الكلام ديال الطائر. هاد الكناري الهارز هو الأصل ديالو من مناطق جبال الأرز بألمانيا. إذن كندوزو لا سيكسيون بي، هي لا سيكسيون ديال كناري تغريد المالينوا. كناري تغريد المالينوا اللي هو الأصل ديال التسمية ديالو يراجع إلى مدينة مالين ببلجيكا. إذن ندوزو لا سيكسيون اللي تابعها لا سيكسيون سي. لا سيكسيون سي تقسمت من بعد ما تزادوا بعد كناريات التغريد آخرين وتم الاعتراف بهم من طرف الكونفدرالية الدولية كوم ولوردر مونديال ديال لي جوج l'OMG. تم إدراجهم داخل مع القائمة ديال سيكسيون سي. إذن كاين عندنا سي 1، كاين عندنا طائر إسباني تيمبراندو كونتيني، ومعاه سي 1 كناري تيمبراندو ديسكونتيني. بالنسبة للسي 2 فكيتواجد فيه الكناري التغريد الإسباني، الكانتور إسبانيول أو شونتور إسبانيول. بالنسبة للسي 3 ففيه سلافوغار، فهو كناري التغريد الروماني. وهنالك كذلك مستقبلا ربما سوف يعترف بعد الدراسة والموافقة من طرف l'Ordre mondial des juges ولاكوم طائر جديد ربما غادي يتصنف سيكات. بالنسبة ندوزو دابا فتنا لي كناري، فتنا طيور التغريد، فغادي ندوزو الطيور الأخرى. فعندنا لا سيكسيون دي، فيها لا سيكسيون دي فيها لي كناري دو كولور، كناري اللون. وكناري اللون فيهم أصناف عديدة، دي كلاس بزاف ديال لي كلاس، فميمكنش نسردوها عليكم كاملين.
وان شاء الله مستقبلا غادي نستقبلوا ان شاء الله في هذه القناه غادي نديروا دي انترفيو وريبورتاجات مع حكام دوليين وحكام وطنيين عندنا في المغرب ديال الكناري دي كولر. ممكن نسردوا بعض الاسماء. كاين لي بو، كاين الموزايك، كاين لي بوكرون، كاين الموزايك، كاين الاصفار، كاين الفايو، كاين ساتيني، كاين لي زابيل، كاين بزاف. ندوزو لا سيكسيون او. لا سيكسيون او فهي تقسمات من بعد ما كانت بوحدها سيكسيون او فيها كناري بوستور مجموعين فيها لي بليم ليس و لي بليم فريزي. فكتم مؤخرا تفريق هاد لا سيكسيون الى جوج ديال لي سيكسيون، سيكسيون او 1 سيكسيون او 2. سيكسيون او 1 فهي كتهتم بكناري بوستور ا بليم فريزي، مثلا لي فريزي باريزيان، لي فريزي فريزي دو نور. المهم كاينين انواع عديده. ندوزو لي كاناري او 2 يعني لي كاناري دو بوستور ا بلوم ليس بحال الغلوستر، بحال فايفانسي، بحال البوردر. المهم واحد العدد تا هو مهم. بالنسبه لا سيكسيون اف، لا سيكسيون اف هي ديال لي زوازو اكزوتيك. لا سيكسيون اف ديال لي زوازو اكزوتيك نسردو منهم كاين لي دياموند جولد، كاينين الزبرة، كاينين لي موندارين اكسيتيرا. بالنسبه لا سيكسيون جي هي ديال لي زوازو اوروبيان اللي كانت اوبارافون كانت سميتها لا فون اوروبيان. اذن ندوزو لا سيكسيون اش هي ديال لي زيبريد. عندنا في المغرب كذلك العديد من الاخوان اللي مربين اللي كيهتموا بهذا الصنف ديال الطيور، وصنف تبارك الله زوين تا هو وفي ما يتشاف دي كولور زوينين ومغامره ديال الفاج ديالهم ديال لا برودكسيون ديالهم ماشي سهله. فهي كتحتاج تجربه في الميدان، الاحتكاك مع الاخوان اللي هما سابقين في الميدان باش ناخذ منهم التجربه. لان لي زيبريد ما نهضروش فقط عن لي بريد ديال الهجين يعني ديال الحسون مع الكناري، ولكن هنالك دوطخ ابريد اللي يمكن اننا نهتموا بهم باش نحاولوا ننوعوا المسابقات ديال اللي كيتقاموا في بلادنا. ندوزو لا سيكسيون اش. قلنا لا سيكسيون اش هي سيكسيون ديال لي زيبريد. لا سيكسيون اي هي لا سيكسيون ديال لي بيريش اونديلي، حتى هي مؤخرا فهي عرفات واحد الاهتمام كبير من طرف المحبين ديال هذا الطائر هذا. هاد لا سيكسيون اي فهي فيها كذلك سيكسيون اي 1 فيها اي 2. سيكسيون اي 1 ديال الكولور بيريش اونديلي كولور. لا سيكسيون اي 2 لي بيريش اونديلي فريزي. يعني بالنسبه لهذا السيكسيون اي فممكن انها تطور مستقبلا ان شاء الله في المغرب، لان كاينين تبارك الله عندنا تلاميذ حكام وعندهم واحد الطموح انهم يوصلوا بعيد في هذا الميدان هذا. بالنسبه لا سيكسيون جي هي ديال لي زاغابورنيس، ديال بحال لي انسيبارابل اللي فيهم تما انواع كثيره والوان عديده. اذا بالنسبه ندوزو لا سيكسيون كا. لا سيكسيون كا فيها كا بلس ان. هذه ديال لي زوطخ بسيتاسيدي. نقدروا نذكروا مثلا منهم هما لي بيروكي، لي بيروكي لي سميتهم. المهم كاين بزاف ديال سميت ما طاحش لي في البال ديالي بالنسبه لنوع اخر. بالنسبه لا سيكسيون او بي فيها لي تورتوريل وفيها لي بيجون وفيها لي كاي اكزوتيك وكاينين دوطخ. المهم
هادو هما لي سيكسيون اللي كاينين غادي نسردوهم بواحد الطريقه سريعه. سيكسيون ا قلنا هي كاناري دو شون ا، سيكسيون بي كاناري دو شون مالينوا، سيكسيون سي 1 كاناري دو شون تمبراندو، سيكسيون سي 2 كاناري كانتور اسبانيول، سيكسيون سي 3 فيها السلافوغار، سيكسيون دي فيها كاناري دو كولور، سيكسيون او 1 فيها كاناري دو بوستور à plume frisée, section E2 فيها canari de posture à plume lisse, section E1 E2, section F هي ديال l'exotique, section G هي ديال لا فون اوروبيان اولا اللي ولات دابا ولات سميتها ديال لي زوازو اوروبيان، سيكسيون H ديال لي زيبريد، سيكسيون I ديال لي بيروج اونغولي لي فا I1 et 2، سيكسيون G ديال لا كابورنيس، سيكسيون K N فيها ديال لي زوتر بسيتاسيدي، سيكسيون O P ديال لي تورتوريل بيجون كاي اكزوتيك اكسيتيرا. دونك نتمنى ان شاء الله تكون وصلت لكم معلومه مزيانه بطريقه بسيطه، واذا كان هنالك خطا فهو مني، وان كان هنالك توفيق فانه من الله عز وجل. والى اللقاء في الحلقه المقبله ان شاء الله، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.